السبب ديال هذه الجريمه؟ شنو العداوة اللي عند هاد الناس مع ولدك تيديروا له لحد الساعه يلاه كيقولوا بان هذاك الملقب بالتيربو كان ضارب مع ولدي هذه الشهر وزيادة في شي ملهى ليلي، ضارب معاه ومن تما ما بقاش شافو. ولكن ولدي كان كيعلم بان هذاك السيد، حيت عارفه، كينتقموا من اسمه، وهذاك السيد هو المجرم الرئيسي وهو اللي مون هذوك الناس اللي جاو، لان هذوك الناس اللي جاو اختطفوا راه ماشي من المغرب. هذوك اللي اختطفوا، اللي قاموا بعمل اختطاف، راه افارقه وهما من فرنسا، من نواحي فرنسا، بالضبط بواسي 78 ولا ما عرفت، 78 بواسي. هما اللي ناحية مشدودين باريس. دابا نيت. مشدود في واحد، ولكن ماشي هما. كاين فيهم اللي مشى غادر التراب الوطني، حيت خدموا خدمتهم الجمعة وقتلوه وسالاو وفضاو ومشاو بحالهم وخلاو الاخرين باش يكملوا الدفن. حنا كنشوفوا شكون اللي يدفن الجثة ولا شكون اللي اختفى. هات صافي، ايضاحات بان انا اللي بقات فيا الحال هو ان ابني مقتول وكل شيء، والناس كيهضروا على المشهورة زوج النساء، ما كيهضروش على الانسان مسكين الهالك اللي مات، كيهضروا على زوج المسمات فلانه ولا فلانه، كاع ما نسميها انا ولا ما نسميهاش. ما كنشوفش عندها شي دخل في هذه الجريمه، واش؟ انا كنتهم كل شيء، لان من 21h56 exactement ولدي جا هنا قدام الدار ديالو، stationné الطوموبيله، بغى يدخل الدار ديالو، اختطف من هنا. خطفوه هنايا؟ من هنايا بشي ناس كانت عندهم جيب، واحد جيب، نوع جيب، وشي طوموبيلات اخرين، شي اسمو. ما كانش شي طوموبيل وحده، كانوا اكثر من غادي يكونوا كثر، لانه هو شوية كي تبارك الله صحيح وكل شيء، راه ما غاديش يقدروا عليه اسمو. ما عليناش، خطفوه دوه من نهار الخميس في الليل. انا للجمعة في الليل عيط لي واحد الولد كيعرفو، قال لي ولدي، ولدك راه اختفى هذه يومين ما بانش وهذا، و surtout ولدي ما غاديش، وخلى الطوموبيله هنا والسوارت تلقاهم العساس par terre في الأرض. في الارض، وفيهم اطراس ديال الدم، والعساس ما عطاهمش لشي واحد ولا عطاهم للبوليس، بقى كيتسنى هو حتى السبت، يسحب راسو غادي الدري يجي وغادي يعطيه السوارت ديالو. ما عليناش، هو هذاك النهار شفتو فيها. انا جيت السبت، جيت في الطيارة السبت مع 11 تاع الليل، جيت directement la préfecture، الولاية الامن، الشرطة القضائيه، اللي كنحييهم من هذا المبادر على الجهود اللي وقفوا من نهار السبت باللي جيت، ما نعسوش، ما توقفوش ليل ونهار، ليل ونهار، حتى وصلوا لهذه النتيجة ديالهم. ما كان عندهم حتى شي اش نقولوا، حتى شي حاجة باش يوصلوا لهذا.